تعد مساحات الزجاج من الأجزاء المهمة في السيارة. في حال تعرضها للتشقق أو الاهتراء، ستحتاج إلى تغييرها للمحافظة على رؤية جيدة. لتغيير مطاط المساحات، اتبع الخطوات التالية. اضغط مفتاح القفل واسحب الشفرة للخارج. بعد نزع شفرة المساحة، ضع قطعة قماش بين الزجاج وذراع المساحة لتفادي خدش الزجاج. لإعادة تركيب جلود المساحات، قم بعكس الخطوات السابقة. لفك مطاط مساحات الزجاج الخلفي، اسحب المطاط من طرف المساحة حتى ينفصل عن المساحة بكاملها. قم بتركيب مطاط المساحات باتباع عكس خطوات الفك. التعامل الغير صحيح مع شفرات أو مطاط المساحات من الممكن أن يؤدي إلى تلفها. إذا احتجت إلى مساعدة في استبدال شفرات أو مطاط المساحات، راجع وكيل تويوتا.